تتفقون وياي هاي اطيب لفه، لفه كباب طاوة عروق وياها باذنجان مقلة، ريحان ونعناع، ونغمسها طماطة لاجعة بالدهن. اليوم اجى على البال نواشف، سويت كباب طاوة بالطريقة التقليدية بدون اي اضافات، لحم مثروم يا ريت بالايد، بصل وكرفس، ملح وفلفل اسود وكركم وشوية طحين وعجنته. لوبيا نازلة fresh جديدة بالسوق، خليت لها مي وخليتها على النار. عجبني اسوي فلفل بالخل، فلفل عليه رشة ملح وقليل من المي وقليل من خل التمر، ونخليه على النار لحد ما يستوي بدون ما ينمرد بهالشكل هذا. سويت وياه بتيتة بجدر الضغط، سلقتها تقريبا تاخذ نص ساعة على نظام رقم 3. هنا الفلفل بلش يستوي عندي وتغير لونه، انتبهوا لا ينمرد، خليه على صفحة لحد ما يبرد. هنا اللوبيا تغير لونها، اضيف لها مقدار الملح. البوتيتا استوت عندي، هسه نبلش نقلي. طاوة وزيت حامي ونسوي كباب الطاوة بهالشكل، أقراص أو أصابع مثل ما تحبون، أنا أحبه بهالشكل هذا لحد ما تكمل الكمية عندنا، ونخليه شوية يقسب ونطلعه على ورق كلينس. بعدها أكيد لازم طماطة راجعة بالدهن، ما تقبل غلط. قليت وياه باذنجان وزلاطة وطرشي والخضرة وأكيد اللوبيا. علينا وعلى عيونكم بألف ألف عافية. انتو تحبون هذا الأكل؟ قولولي.